فينيسيوس والعنصريه. هذا واحد الساعة حاليا العالم تهضر على ما وقع لفينيسيوس. كان بالامكان انني نهضر في هذيك الحادثة فاش وقعت، يعني من بعد الماتش نقدر نهضر، ولكن ما بغيتش نهضر في شي حاجة اللي مبنية على فراغ. تفرج في الفيديو مزيان، تفرج في الماتش كامل، شفت شنو واقع، شفت الاحداث، شفت التدخلات تاع رئيس الريال، تدخلات تاع لا ليغا، تدخلات ديال الفيفا، الجمهور، التعامل ديال اللاعبين في هذيك الفاجعه، شفت كلشي الدراري. يعني غنعطيكم غير الخلاصة وغادي نحاول انني ما يكونش الفيديو طويل، اصبروا عليا الدراري، ولكن غادي نحاول نشرح داكشي ب les détails. les détails ماشي حتى في الفاجعات اللي وقعت لفينيسيوس، غادي نشوف les détails الدراري. المهم انت شو ت concentra ليا مع راسك صديقي، دير لك كيتمان، تفرج ليا مع راسك. اول حاجة هو العنصرية. العنصرية اللي جينا نهضروا عليها غادي خصنا موضوع طويل وغادي خصنا فيديو ليها بوحده، لان العنصرية ما غاديش يلاه غتبدا في فينيسيوس وما غاديش غادي يلاه غادي تحبس، لانه وقعت في الدوري الاسباني، وقعت تقريبا كاع الدوريات الكبرى الخمس، الطاليان، الالمان، الانجليز. الانجليز دابا راه ولاو عندهم العواقب صارمه، هذا هو ال plan دابا. هادشي علاش يخلي الانجليز انه تيفرض راسو على باقي الدوريات. الصبليون تيتغاضى على هادشي هذا. واليوم انا احسن حاجة عجبتني هو انه الموضوع كبر ديال فينيسيوس في القضية ديال العنصريه، لانه لا تغاضى عليها غادي يوقع عليه كما وقع الفيس، ايطو، ابيضال، ميسي في الكلاسيكو ضد الريال فاش هزتوني، رونالدو ضد البارسا فاش حيدتوني. المهم دابا حنايا قلت لكم بان العنصرية شي حاجة اللي ولات مكتسبة من جيل لجيل، يعني سواء انها غتحيد كاع نقولوا انها غتحيد من الكره، رغم ان هذه ما غاديش تحيد. العنصرية كيف قلت لكم غتبقى، سواء لا ما بقاتش في المجال الرياضي غتبقى في المجال الثقافي، في المجال الفني. المهم غادي تبقى العنصرية، حتى في الادارة كاينه العنصرية، يعني فين ما مشيتي غتبقى العنصرية، شي حاجة اللي ولات مكتسبة. دابا رجعنا للعنصرية الدراري، هو انه كي قلت لكم مزيان من كبر الموضوع، لانه كي قلت لكم وقعت الابيضال، وقعت الالفيس. الفيس دارت بوم تاع الفيس وزف على داك بالبنانه وقساها. دابا هذاك رد زوين ولا الفيس، ولكن خص تكون موراه شي حاجة، خص تكون موراه شي حاجة، شي مبادرة دايرها الليغا. بعدا رئيس الرابطة تاع الليغا ما عرفتش انا علاه هكذا اقتباس، ما عرفتش انا علاش دايرينو كاع، والله ما عرفت. تيشجع العنصريه، عنصري في هضرته، حيازي، محايد للفروق، شي واحد شي وحدين donc ماشي ما عرفتش كيفاش تتحط في هذاك المنصب ديال انه رئيس رابطه ديال الدوري الاسباني. ما عرفتش اصاحبي كيفاش تحط، عرفتي طلع عليا انا شخصيا، طلع عليا، لانه الافعال ديالو والطريقة باش تيهضر والطريقة باش جاوب فينيسيوس ديال انه عرضنا عليه جوج المرات والاخر قال لي لا خصك. صاحبي راه داكشي راه جاي من التحت صاحبي، ماشي جاي من جهة فينيسيوس. دابا واحد تيستفز اللعابه، كنتي تقول ليه انت اجي نديرو معاك دعوه ان جلسه باش انك ما بقيتش تستفز اللعابه، راه دير انت الدور ديالك انك تحمي اللعاب، ماشي انك تعاقب اللعاب. فهمني يا خطيباس، واخا ماشي تسوق ليا في هاد الهضرة هادي. دابا ال plan هو انه كي قلت لكم وقعت في ميسي ضد الريال فحيد التوني، هذيك راه اسمع فيها القمه ديال الشتامه والسبان. وقعت رونالدو ضد البارسا في الكامب نو فاش حيد التوني ودار ولكن هادو عندك ميسي ورونالدو، هادو دابا تنقولوا ناضجين، تيعرفوا كيفاش يمتصوا ديك الطاقة السلبية ويرجعوها ايجابية، تيماركيو البيوت. فينيسيوس 22 عام، باقي دري صغير، يعني باقي دري تقدر انك تاثر فيه اي حاجة. دابا نرجعوا للطريقة باش انه وقع ال plan. دابا ال plan انه فاش ضربات الكره، هذاك خونا اللي ضرب الكره وخرجات وقع داك النرفازه، انشيلوتي راه جر عنده فينيسيوس قال واش نخرجك ولا نبقى ولا تبقى. المهم دار هذيك الهضرة بيناتهم، فينيسيوس بقى، وقع هذاك المشكل، هذاك جا خنقو من اللور، جا خنقو، ما يقول شي واحد لا جا بيفكو، جا خنقو. شفت الفيديو مرات ومرات ومرات ومرات، جا خنقو من اللور. ما عليناش. دابا ال plan الدراري هو انه مزيان كي قلت لكم بان القضية تكبر، لانها خصها توقف، خصها توقف وخص يوقع عليها حد لشي حاجة اللي لانه الدوري الاسباني صاحبي راه شي حاجة اللي كبرنا فيها وشي حاجة تنشوفوها بانها متعه كروية، وهو الدوري الاسباني. يعني من بعد تيكي تاكا في الدوري الاسباني من بين جميع الدوريات. داكشي علاش خص الدوري ودوك المسؤولين تاع الدوري يكونوا شوية زيرو معنا اللعبة. دابا رجعوا واحد شوية الدراري اللور في 2021. دابا اسمع معايا، اسمع معايا مزيان، هاد اللقطة هادي غتشوف بانه كاين شي خلل. في 2021 فالونسيا ضد قاديش، واحد اللاعب من فالونسيا سميتو دياكابي، واش مختار ابو بكر، مابقيتش عاقل الدراري. دياكابي تيوقع عليه او انه تيسبوه شي وحدين من اللعابه ديال قاديش، تيسبوه تينعتوه بانه اسود البشره، يعني تيعطيوه جميع الكلمات العنصرية تيعطيوها ليه، تيبقى فيه الحال، تيطلع ليه الدم. ودابا ال plan هو انه نفس اللعابه اللي كاينين في فالونسيا في هذيك الوقيته هما اللي كاينين حاليا. وفي هذيك اللحظة وقع بانه خرجوا من ال terrain، مشاو. علاش وقع صاحبنا العنصرية وهكا زادوا في حالهم. هادي زوينه. علاش انت فاش وقع هذا ال plan لفينيسيوس جيتي تحاميتو عليه وبنفس اللعابه؟ يعني راه كيف وقع لصاحبكم راه وقع لفينيسيوس دابا. يعني علاش انت بغيت تكون محايد في هذه اللقطة؟ لا دياكابي نمشي معاه في العنصرية وما خصهاش تكون وواحد ضدي. واش فهمتي ال plan صاحبي؟ الا مشينا داني علاش دابا غادي نخرجوا واحد شوية على اطار الصبليون في الطاليان. دابا العنصرية في الطاليان شي حاجة اللي خايبة بزاف، ويلاه بدات تحد منها الرابطة ديال الطاليان. لان علاش نخرج على بالوتيلي دابا؟ دخلنا عليكم بالله الدراري، شكون خرج على بالوتيلي؟ بالوتيلي راه كان شي حاجة اللي زوينة في ال terrain، تيلعب، تيماركي، buteur، تيفرق عليك الكواري، الكفرات ايرتو عنده. العنصرية صاحبي، العنصريه. غتقول لي يا لاتي طاح ليه ال niveau ولا ما ابدا، فاش يلعب لك على النفسية ديالك، قسما بالله واخا تكون تضربها من فوق الضبابه، قسما بالله تيخرج عليه، قسما بالرب. باش نكونوا فاهمين الدراري، بالوتيلي كان واحد السيد اللي زوين، العنصرية خرجت عليه. ها هو دابا راه تيلعب باقي في الدوري التركي، يلاه مشى واقيلا بشي 2 المليون وكاع فاش مشى مع السيتي، ومع ذلك وقعت العنصرية في الانجليز. ولكن الانجليز الا كنتو تعقلوا في الماتش ديال السيتي مع تشيلسي، كان ستيرلينغ ديك الساعة مع السيتي، ودار لي داك خونا ديك اللعيبات المانكي وجداتو الكاميرا. اشنو دار في البلاصه؟ دخلت الرابطة الانجليزيه، الاتحاد في البلاصة عطاو لخونا انه عقوبه، ممنوع مدى الحياة من دخول التيرانات، ودايزه عواشر ولي زاز وقعت ثاني لسون. ولكن سون ما تغاضاش على سون فاش كان دار ليه داك خونا ديك هكا، ولكن ما تغاضاش عليها. النكالزه صارمين في القرارات ديالهم، عندك عندك، ما عندك السلام عليكم. الالمان ما عقلتش الالمان وقعت فيه شي حاجه. المهم الطاليان بنسبة كبيرة هو فرنسا، الطاليان وفرنسا بزاف. غادي نرجعوا للماتش الدراري وغادي نهضروا على بنزيما. شنو هو الدور ديالك انت كقائد صاحبي؟ هذا هو ال plan اللي ما باش يتفهم ليا انايا. القائد راه اول حاجة بالنسبة لي انا ما بالياش الدور تاع بنزيما في هذاك الماتش، ما بان لياش الدور ديالو كقائد في ال terrain، ما بان لياش. ديري راه، ديري راه، شنو هذا يا صاحبي؟ شنو هي هذه؟ القائد راه اول حاجة اي حاجة وقعت في ال terrain انت الاول تدخل لها جهة l'arbitre. اي حاجة وقعت سواء كان لفظي سواء كان جسدي، انت اول واحد تتدخل لهذاك الحادثة صاحبي، كيف ما بتكون نوعها. راه نفس بكل الكاريزما ديال بنزيما مع راموس، الكاريزما تاع راموس شخصية مهيبه، شخصية داكشي ديال الانيمي باش نكونوا فاهمين. كيف ما كان تدخل تيردو راموس، كان لفظي تيعطيك، كان جسدي تيعطيك، تيدافع على اللعب وتيبين بانه راه تيسوى شي حاجة طالعه عنده. خصوصا صاحبي فينيسيوس، وفينيسيوس اخيب حاجة اللي تقدر انها توقع ليه هو انه 22 عام تاثر فيه العنصرية ويولي بحال بالوتيلي الدراري ويهبط ليه ال niveau. هادشي هي اخيب حاجه، لانه هذاك السيد ما يستاهلش انه يطيح ليه ال niveau. حنا يلاه شفناه بانه بدا تيطلع وكيفاش انه تيحارب العنصريه، هو شو هو تيمتص ديك الطاقات العنصريه، ولكن فاش توصل للوالدين صافي بنادم تيتغاضى على اي حاجه. وكي قلت لكم بانه راه انت الا كنتي مع صاحبك لاعبين ودخلك شي واحد شي دخله ماشي هي هذيك وقلتي ليه هذيك بشوية عليك وسبك، غادي تفرقع انت وياه. ما ساعات انت في وسط 50,000 واحد وتيسبوك بنفس السبه صاحبي، بطبيعة الحال غادي تنرفز، وبطبيعة الحال انك غادي دير لهم هكا، لانك انت في وسط 50,000 واحد تحس راسك بانك محقور وحتى واحد ما كاين اللي يدافع عليك من غير روديغر وكامافينغا. غير الكحل هما اللي صاحبي، هذوك صحاب البشرة السوداء هما اللي مشاو دافعوا عليه. فالفيردي واقف ليه فالفيردي، بنزيما داير ومشى حط story في انستغرام قال ليه frérot frérot. انت ذاك العام صاحبي تقول لمين ما تباسيش ليه، ودابا تقول ليه frérot. ما بلانش. احسن حاجة الدراري هو انه فينيسيوس يحاول انه ما خصوش باقي يتقلم مع الجمهور، ما باقيش يديها، يعني خصو ينضج. وهادشي اللي غادي الا بغى ينضج خصو شخصيات، خصو شحال من حاجه، يعني خصو خدمه، باقي خصو خدمة السيد انه يحاول يتغاضى على الهضرة ديال الجمهور، ما يتسوقش للجمهور، يتكونسونطرا مع الماتش. لانك انت في هذيك اللحظة فاش داك الصراع مع الجمهور تولي مأثر على الفرقة ديالك ومأثر حتى على راسك، وتولي خارج من الماتش، وخصوصا الا كنتي خاسر. راه هادشي علاش بعض المرات تيقول لك تيقولوا اللعابه تاع الريال بانه فينيسيوس تيخرجهم من الماتش لانه تيتزاد في الهضرة مع l'arbitre. هادشي متفق معاك. 22 عام باقي خصو التوعيه، باقي خصو شحال من حاجه، ولكن راه داك السيد في رجليه، ما غاش نحرموه ونقولوا ليه لا، ما خص العنصرية تاثر عليه. خصو يحاول انه حتى هو يركز واحد الشويه ويريح وما باقيش يتسوق للجمهور، ما باقيش يتسوق للهضره، حيت الجمهور تيبقى الجمهور. لا عقلتو تاع بالوت ديال لوكاكو مع اليوفي، فاش كان ماركا هو يدير لهم ها هو ديال ضربه حمراء. راه هو شو الجمهور داكشي اللي بغا الجمهور فداك الماتش تاع فالونسيا. فالونسيا خصها ربوح، والنقطة تاع مدريد هو فينيسيوس، هذيك هي النقطة الحيويه، ضربوها خرجوها من الماتش، ربحات فالونسيا، بقات في الدوري. فهمتي ال plan؟ يعني بالنسبة لي انايا احسن حاجة هما التدخلات ديال الفيفا، الرئيس ديال الفيفا، التدخل ديال الرئيس ديال البرازيل، التدخل ديال الاتحاد ديال البرازيل، التدخلات ديال اللعابه، يعني كلشي ناض على هاد اللقطة هادي. وبالنسبة لي انايا غادي هادشي كامل غادي ياثر على السمعة ديال الدوري الاسباني. اول حاجة هو انه المبيعات ديال البث غادي ينقصوا. ثاني حاجة هو انه النجوم، واخا ما بقاش النجوم في الدوري الاسباني، ما باقيش غادي يجيو. مثلا نجوم اسبانيا ديك الساعة صاحبي فينا رونالدينيو، رونالدو، زيدان، بيكام، اللب اللب، اعلى مشاهده في العالم اصاحبي تلقاها شاده الدوري الاسباني. يعني هادشي تيأثر على الرابطة وتيأثر على الدولة الاسبانية بصفة عامة كاقتصاديا، وحتى من ناحية ديال المشاهدة كي قلت لكم غادي تولي ناقصه، المبيعات تاع البث غادي تولي ناقصه، الاستقطاب النجوم غادي تولي ناقصه. يعني هادشي كله غادي يولي في صالح على ديك اللعيبة تاع مصائب قوم عند قوم فوائد. يقدر ثاني يبان لك بيولي الصبيان بحال الطاليان. الطاليان الله بدا تيتغاضوا على هاد اللعيبة ديال العنصريه، ديال انه العنصرية ما تبقاش، تدخل الامني تيولي. غادي نشوفوا حنا في الليغا صاحبي، شفنا ضد مايوركا فاش دار ليه ال tenue هكا، شفنا ثاني ضد اتلتيكو مدريد، شفنا ثاني في الماتش او في l'aller ديال مع فالونسيا فاش كنضربوا هذاك تمايا. فديك الساعة كانت لابقاش عاقل شكون اللي كنضربوا، المهم كانت لابسه فالونسيا الصفر والزرق. هادشي كامل تيشكل اضرار على الدوري بصفة عامه. حتى القرار باش خرج فينيسيوس ديال انه الدوري الاسباني ما بقاش ديال اللعابه، يعني ولا دابا حتى النظرة اللي عطى فينيسيوس للبرازيلي على الدوري، عطاهم واحد النظرة صحيحه بانه اسبانيا دولة عنصرية لاي واحد تيجي براني. وهادشي اصاحبي ما خدامش للرابطة الدراري. يعني احسن افضل حاجة بالنسبة لي هو انه كبر الموضوع. نتمنى فينيسيوس ما يخشيش راسو بزاف في التدخلات هادو، يحاول يتكونسونطرا، ينضج مع راسو، سال العام، يريح، يركز على راسو، يزيد يخدم، ما يتسوقش للبشر. وافضل حاجة كي قلت لكم هو انه كبر هذا الموضوع هذا باش الفيفا دخلات، يا باش الرابطة تاع الدوري الاسباني او الاتحاد الاسباني اذا يدير واحد المجرى، لانه ما خصوش يوقع هادشي هذا كامل الدراري، لانه ما كاينه معنى. داز من ابيضال، داز من ايطو، داز من ميسي، داز من رونالدو، داز من الفيس، داز من اديبايور. بارك اخويا بارك. اسبانيا باقي تشجع حاليا على داك التمييز العنصري، وهادشي خصو يتحيد الدراري. المهم خلاصه هو هادشي اللي كاين الدراري. نتمنى هادشي ما ياثرش على اللعابه وما يوقعش باقي في باقي. هو شو العنصرية غادي تبقى كي قلت لكم، الا ما بقاش في المجال الرياضي غتبقى في المجال الفني، غتبقى في الاداره، غتبقى في الوسط الاجتماعي. دراري تحيتكم كاملين، هذا ما كان غير لا ادينا وجبنا في الهضرة بما انه كاين هادشي هذا. وافضل حاجة عجبتني هو انه كي قلت لكم تراو على les arbitres اللي كانوا ديال الفار. l'arbitre بالنسبة لي تيبان لي انا بحال مكلخ مكلخ ولا تغاضى على داكشي اللي تيسمع، لانه اول حاجة l'arbitre صبليوني، اللعابه كاملين صبليونيين، الجمهور كله صبليوني، يعني المهم المحيط كامل صبليوني. يعني راه اقل حاجة صاحبي فاش تسمع تخسر الهضره، راه اقل حاجة كحكم وانك غادي توقف الصفاره وتقول لهاد اللعابه سير اخويا لل vestiaire، سير اخويا لل vestiaire، تكالما داكشي واحد ربع ساعه، يقعد حتى ساعه، بما انه انت هو المسؤول على الماتش، انت هو الحكم وكاين معاك المندوب، غتهضر انت وياه، غتشوفوا تخرجوا بقرار. ماشي انت صاحبي تسمع السبان وتسمع الهضرة وتسمع البلا بلا بلا، وفي الاخر صاحبي مكمل الماتش، وفي الاخر خليت هذاك الشيء وقع وعاد للسيد حمراء. بالنسبة لي تا l'arbitre حتى هو خلا فيها، لانه شفت في واحد الماتش ما بقاش عاقل واش هذا ني تاع قاديش مع فالونسيا، كصفر l'arbitre وزاد في حاله مع اللعابه ودايز عواج. يعني هادشي داكشي اللي وقع تما في 2021 ما داروش في هذا الماتش هذا. يعني بالنسبة لي انا l'arbitre خلا فيها حتى هو عنده خصو هو يتحاكم. بالنسبة لي خصو هو يتحاكم لانه خلا فيها، بما انه هو المسؤول على الماتش، هو الحكم، هو المندوب، ما داروش خدمتهم 100% فاش وقعت هذيك الفاجعه. قلت لكم الدراري هذا ما هو الا غير دينا وجبنا في الهضره، فهمتي؟ يعني هضرت عطيت داك الشيء اللي تيبان لي انايا شخصيا، تيبقى الراي ديالي، تقدر تتفق معايا، تقدر ما تتفقش معايا، الاراء تيختلفوا من كل واحد. الدراري تحيتكم كاملين، شوف partage عشيري، partage، اشتراك في القناه، شي commentaire تي معايا وجي في الهضرة في الكومونتيرات، انا غادي نسمع ليك، غادي نتصنت ليك، نقدر كاع نديرو شي لايفات الدراري نهضروا فيهم مع بعضياتنا. المهم كلشي زوين، تحيتكم كاملين، سلام عليكم.